يابا السلام عليكم، شلونكم؟ ميت من البرد والله. جانا الشتاء يوم ايش قد بالشهر؟ ما اعرف، 20، 21، ما 22، والله ما ادري. المهم خل اسولف لكم هاي سالفة الدكتور. مرة تمرضت طيوري، رحت على الدكتور ببلجيكا، عندهم طيور 4000، من 3500 إلى 4000 طير، كله هيج طيوره 4000 طير. تخيلوا، عنده عمال يعني من العشرينات عندهم طيور، والله العظيم موجود. نسيته هو شو اسمه، هسه اتذكره. مدينة اسمها اس، يعني ما عنده جو 3000 طير، 3000. السالفة وين؟ الا رباط. جماعتنا العراقيين عاجين بال social media وخابصين الدنيا. يعني شفت فيديو رجال كبير بالعمر، والله ما اريد اقول منين، شايل له ثلاثة طيور زواجل فكيتن 20 كيلو، ونزل المدري وين على البرنامج التيك توك. رجال كبير، يعني كبير، وشايل لك ثلاثة طيور. شايل لك ثلاثة طيور زواجل، ما ادري وين الرسم، ما ادري شنو، ورايح جايب لك واحد يصور لك. قسما أماكم مربين، مربين هنا عمالقة. يعني اكو ناس وما تحكي وما تنزل واي. انا قصدي على ذول يعني هنا حديثين الخير، يعني هنا صاروا وهنا شافوا. ايش بيك؟ شايلك ثلاث حمامات انت وياك ورايح جاي لك واحد. انا متاكد لا بيه شهايد لا عندك انتنه. هسه ما تلزم الطيور، مو هيجي. هسه عندنا مثلا هشام مربي بس ارافل، شيء حلو. اكو ولد نصير بس مربي حمر، اكو ولد خالد مربي بس تور زرق. مال يعني مثلا تلزمها كلها ما تلزم، يعني تجيب صفر وتجيب زواجل ومخلي تور، ادري جمباز هي، وبصاروه وجايب مدري، ما يصير، ما يصير. هنا لو تخلوا لك يعني مثلا تختص، عندك بصراويات حلو، عندك اكو واحد هسه هوراز عنده بس زبيريات حلوات، باحد شد يمه الولد عنده يقول ايرانيات، يقول انا كاكا عدنان عندي ايرانيات. لكن من الرجال عنده بس تور مثلا او زبيري، زبيريات ولا قريبات. بس انت ما تجيب مثلا حمر وتجيب زواجل، وتجيب بصاروه. ايش جاب البصراوي على الاحمر؟ وش جاب عمي مو هيجي يعني، ترى ما يصير والله العظيم. اللي كان الولد الله شو اسمه، ولد مسيحي والله، ابو وسام، ما ادري وسام اسمه، ما يربي بس الاج، ما يربي بس الاج ويخلي بيه كورنك، حتى كورنكات ما يخلي. قصدي السالفة يعني الإنسان لازم يكون شوية مرتب، براشته مرتبة، مكانه نظيف. أنت شايل لك ثلاث حمامات، رجال كبير بالستين مدري 50 سنة عمرك، وتصور وناشر على التيك توك. الله يساعدكم يا البلجيك. عما اكو لافتات شقاقية، العالم ما تحكي عندها طير ب100,000، اكو عالم اكو طير ب150,000، واكو طير بنص مليون، واكو ب15,000 كل حمامة. خاف ذولي انتو هنا جبتوا حمامات وانا عندي ورثي. هذا واحد ناشر له كل محرقات وبدرنقات. هذا ال line مالتي انا اخترعته، ادري انت مخترع المرسيدس، شو مخترع؟ وهذا ال line مالتي والخط مالتي وهاي طيوري. عمي تونسوا، ترى والله العظيم من اشوف فيديوهاتكم خزيتوني. انا عفت الطيور وعبالي اتزوج وما صارت السالفه، هسه رجعت على ضروق وعريش، الحديقه انترست دتلك الطيور، وساعة السوداء. تعبانين عمي والله، ترى انتم تعبانين. يابا من شفت الفيديو حتى غدا ما تغدي، بطني شققت. صدق كذي؟ ايش دا تسوي عمي؟ شايل ثلاث حمامات ورايح 20 كيلو تسوق فيه، صار بنزين عليهن. مو تدريج، اول تدريج باوع عليه، اول تدريج 13 كيلو، ماكو بالعالم واحد، حتى بالعم بالعراق العالم مرتبه، والله العظيم العالم صارت بالعراق مرتبه، العالم فكات ويدرجون من الكيلو يصعد بيهن 5 و3. هذا مهند القريشي وغيره عنده جماعة يدربوا له ويدرجوا له، يعني مو يومي بهذا الاتجاه يفتح بعكس الاتجاه. انا العام ما كنت اتونس، بس مو هيجي. شايف تطير رايح 20. عمي ترى والله اكو عالم عندها 1000 1500 طير، عندها حمام يدق بالقاع، عندها يعني فلوس. جاء واحد هنا لزمت يمه زاجنا، قال انا ما اشتغل، سيارته مرسيدس، قال لي طيوري كلها تنباع بالماكلار، يعني البيبا يجون ياخذونه، ياخذون 20% مثلا من نسبة الطيور، مثلا خلينا نقول يبيعوا له ب 200,000 مثلا، يعطيهم 20%، يعطيهم 20,000 او مثلا 40,000 من 100,000 وخلاص راسه بارد، يجون يحطون له طيور وياخذون يودون ما ادري وين، للصين، ما ادري تايوان، ما ادري وين، ما ادري وين. قال انا ما اشتغل لان طيوره قوية، ياخذ ماخذ اولمبيات وماخذ، انا ما اعرف بالهذه، بس مو مالي يشيل لك 3 طيور. يلا عمي ترى الفيديو اللي ضحك انا شوية ما قدرت والله دمعت. شرفكم امانه، اختصوا بالطيور، ما لا تختص عمي، سوي كل loft، سوي كل برج وحده، يعني من تفك الطيور، ها من تفك الطيور خليهن مفكوكات رس واحد، على المود لا يصير لك خضار. اكو واحد ما ادري وين ناشر صفر، ما ادري شو اسمه، بوف دوروب ما ادري وين، بس بولندا، ما ادري ايش كاتب اسمه والله ما اعرف، حمزة، فك الزبيريات، مو الزبيريات، الزرق، فك الزرق ويا الحمر والصفر، ادري هذا صعد على هاي شي يطلع لك، ما ادري ايش يطلع لك، وخريته بالرسوس. حتى من تفك الطيور موضوع سهل، خلي كل رس ببرج، من تفتح البرج وتريد تطلعه، حتى من الصورة للعالم يشوفون عندك طيور حلوة. انت شلون فاك مسكي فكه ويا الاحمر؟ هو حيوان، هو طير، ممكن يلقحها، ممكن يعني ممكن تصير لو لا، ما ادري، ما ادري العالم غشمه، ما ادري العالم ما مصدقه. ترى هي مو بالكثرة، والله العظيم مو بالكثرة. واحد عنده 50 طير ويطيرهن، ها 30 طير وتطير يتونس عليهن احسن مما عنده 500 وما يطيرهن، ضروقه اللي هنا ووسخه هنا. اكو عالم عنده 600 احمر ما يطير، بس يزقق يزقق ويبيع، يزقق ويبيع. شنو السالفة؟ غير تتونس بالشغله، تاخذها تصعد طيور، تنزل تروح تنهزم، طير لك 5 6 تباوع عليهن. شو السالفة هاي؟ شنو هاي؟ والله خزيتونا انتم. اريد واحد اقول زين عليه ماكو، ولا طيور ماكو، اريد واحد اتعرف عليه واقول عليه زين. لا حول ولا قوة الا بالله، موتوني ضحك والله العظيم. تحياتي لكم. شو تقول زورو؟